نكملوا في لا بارتي ديال ديفلوبمون ليميتي وغنشوفوا اهم بارتي اللي هي الفورمول ديال تايلور. نشوفوا بعدا علاش جاتنا هاد لا فورمول ولا شنو هي الاهميه ديالها. الوغ كنا دي فوا باش نحسبوا دي ليميت او نديروا دي كالكول على دي فونكسيون كنلقاو دي فونكسيون كيكونوا صعاب شويه. الوغ شنو قال لنا تايلور انه عطانا واحد لا بارتي كيفاش عطانا ديفلوبمون ليميتي ديال اون فونكسيون اللي كتعطينا واحد الفونكسيون اللي هي ايكيفالونس ديك الفونكسيون هنايا مثلا ما قدرناش نديروا لها دي كالكول. اي هذا الديفلوبمون ليميتي هو كيساعدنا وكيكون ساهل بزاف اننا نخدموا عليه. ديفلوبمون ليميتي ديال اون فونكسيون فواحد لو بوين x0 على لوردر n. الوغ اول حاجه قبل ما كنحسبوا ديريفي او قبل ما كنحسبوا ديفلوبمون ليميتي دو فونكسيون خص تكون هذه الفونكسيون n fois dérivable en x0. Et après كنديروا développement limité ديال هاد الفونكسيون au voisinage ديال هاد x0 à l'ordre n. يعني خصها تكون بعدا dérivable n fois. alors شنو كيساوي؟ alors كتاخذوا هذه هي اللي كنخدموا بها كاملين. فكاين اللي كيمشي كيحفظ ديال au voisinage de 0 او هذا فماشي ديما كتكون au voisinage de 0. دونك من الاحسن ناخذ الاصليه وكيف ما كانت الحاله فكتبقى ليا غير التعويض. alors x0 f ديال x0 plus f prime يعني الديريفي الاولى ديال x0 الا كان الديريفي الاولى يعني بريم دونك كتكون x moins x0 على بويسونس 1 على 1 فاكتوريال. شنو هي 1 فاكتوريال؟ هي 1. دونك هذا غير درتها باش تبان لكم وتكون ساهله انكم تحفظوها. alors لا ديريفي دوزيام هي f سكوند كنضربوها في x moins x0 على بويسونس 2 على 2 فاكتوريال. La dérivée troisième, كنديرو à la puissance 3 وكنقسمو على 3 فاكتوريال. et ainsi de suite حتى كنوصلوا ل n اللي حنا بغينا نوصلوا ليه يعني à l'ordre n. يعني كنحسبوا f la dérivée nème ديال la fonction في x0 fois x moins x0 à la puissance n على n فاكتوريال et plus petit o ديال x moins x0 على n. alors هنا شنو كنشوفوا؟ عندنا دو بارتي. البارتي الاولى حتى لهنايا هذه كنسمي لا بارتي اللي معروفه اللي كنسميوها لا بارتي بولينوميال. اي عندنا هاد لا بارتي هذه كنسميوها لا بارتي نيغليجابل. كتكون هاد الفونكسيون هي نيغليجابل وشفنا قبل شنو هي فونكسيون نيغليجابل. دونك دابا غناخذوا دي زيكزامبل نحاولوا نحسبوا لهم لي ديفلوبمون ليميتي. alors عندنا الفونكسيون sinus de x وبغينا on va calculer le développement limité au voisinage de 0 à l'ordre 4. alors هاد المره n عندنا هي 4. alors شنو كندير؟ اول حاجه كنمشي يعني على l'ordre 4 دونك كنبقى غادا حتى ل f على بويسونس 4 يعني خصني حتى ندير كامل لي ديريفي حتى لا ديريفي 4. دونك غنمشي بريم دو x يعني على l'ordre 1. دونك شنو هي السينوس بريم؟ هي الكوسينوس. شنو هي اف سكوند؟ هي عاوتاني لا ديريفي ديال هادي. دونك شنو هي لا ديريفي ديال الكوسينوس؟ هي موان سينوس دو اكس. شنو هي لا ديريفي على لوردر 3 سي ميو ديرو لا 3 بحال هكا ديال اكس دونك هي موان كوسينوس اكس. شنو هي لا ديريفي 4 ديال اكس؟ هي سينوس x. voilà. alors هنا عندي f de x هي السينوس de x. هنا غنعوض تولي عندي x0. شنو هي x0 عندي هنايا؟ دونك هي 0. دونك غنحسب f ديال 0. شنو هي f ديال 0؟ سينوس ديال 0. فوالا دايره 0 جا هنا هذه هي الفونكسيون 0. شنو هو السينوس ديالها؟ هو 0. دونك f prime de 0 هي الكوسينوس. شنو هو الكوسينوس ديال 0؟ هو 1. اف سكوند ديال 0 هي سينوس دو 0. قلنا شنو هو السينوس ديال 0؟ هو 0. اف على لوردر 3 ديال 0 هي موان كوسينوس. شنو هو الكوسينوس؟ هو 1. دونك موان 1. اف 4 ديال 0 سينوس والسينوس قلنا هو 0. اي فوالا دابا غادي نجي نعوض. دونك ديفلوبمون ليميتي في 0 على لوردر 4 ديال سينوس دو اكس شنو كيساوي ديال؟ خصني نعوض هي اف دو اكس 0 بلس اف بريم. شنو اكس 0 عندي هي 0. اف بريم ديال 0 نضرب في اكس موان 0
على 1 على puissance 1 plus f seconde ديال 0 مضروبة في x moins 0 2 على 2 factoriel plus f puissance 3 ديال x moins 0 أس 3 على 3 factoriel plus f à l'ordre 4 ديال x moins 0 على puissance 4 على 4 factoriel. Donc نحبسو في n عندنا هي 4 دونك حبسنا في n plus petit o ديال x moins 0 على puissance 4. دونك دابا غادي نعوض شنو هي f ديال 0. f ديال 0 هي 0 بلس شنو هي f بريم ديال 0 هي 1 مضروبه الوغ x 1 دونك كتبقى لي x بلس شنو هي f سكوند ديال 0 هي 0 دونك 0 fois x à la puissance 2 على 2 factoriel plus f 3 هي moins 1 donc moins 1 نضربها في x à la puissance 3 على 3 factoriel plus ديال 0 مضروبه في x أس 4 على 4 factoriel. ما تنساوش petit o ديال x puissance 4 دونك 0 مشات غتبقى عندي x 0 دونك غادي ليا هادي غتبقى عندي هادي موان x à la puissance 3 على 3 factoriel هادي حتى هي غتمشي دونك هادي وهادي 0 دونك غتبقى عندي غير بلس petit o ديال x à la puissance. Et voilà, développement limité à l'ordre 4 en voisinage de 0 ديال sinus de x وال نمشيو ناخدو فونكسيون وحده اخرى. ناخدو اكزامبل اخر بغينا نكالكوليو développement limité au voisinage de 0 à l'ordre 3 ديال l'exponentiel de x. alors شنو كنجي عندي f de x هي l'exponentiel de x f prime de x هي l'exponentiel de x f seconde de x هي نفس l'exponentiel de x f à la puissance 3 de x l'exponentiel de x يعني هي ديما فما نديرو لها الديريفي كتبقى نفسها مزيان. دونك غنمشيو هنا نعوضو بالزيرو دونك كتعطيني f de 0 سي l'exponentiel 0 c'est 1 f ديال 1 donc c'est pardon donc 0 c'est 1 f كاملين كيساوي 1 هادي سهله. الوغ شنو غادي نجي دابا نعوض ندير f ديال 0 بلس f prime 0 x plus f seconde 0 x à la puissance 2 على 2 factoriel plus f 3 ديال 0 x à la puissance 3 على 3 factoriel plus petit o ديال x à la puissance 3 شنو هي 1 plus f prime هي 1 في x plus x هي 1 دونك x au carré على 2 factoriel plus x à la puissance 3 على 3 factoriel plus petit o ديال x à la puissance 3. alors voilà développement limité de 0 à l'ordre 3 ديال l'exponentiel de x. alors هذا سهل كاين اللي كيمشي كيحفظ هادو حيت ديجا كاين اللي كيعطيوهم ديفلوبمون ليميتي ل 0 ديال اكسبونسيال دو اكس ديال سينوس ديال كوسينوس ديال اي فونكسيون ديال الان ديال هذا كاين اللي كيمشي كيبغي يحفظهم فما كنحبش هاد الفكره هذه. من الاحسن ان ناخذ هاد الغولاسيون ولا هاد الاكسبرسيون كيف ما هي نعقل عليها فهي ساهله. اف ديال اكس 0 اف بريم هاد الاكس موان اكس 0 1 على 1 فاكتوريال 2 على 2 3 فوالا يعني ساهل انها تحفظ. دونك يكفي انني نعقل على هادي ونبقى نخرج اي ديفلوبمون لي. اكزامبل اخر خدينا الفونكسيون اف دو اكس تيغال ال ديال 1 زائد سينوس دو اكس بغينا نحسبو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 على اوردر 3. دونك شنو كندير يعني غادي نحبس في 3 دونك غنمشي نحسب اف بريم دو اكس تيغال شنو هي pardon ln de x ln ديال واحد الفونكسيون بريم alors كتساوي f prime de x على f de x d'accord. alors هذا هو كيفاش كنحسبوا الديريف في هذه الحاله. دونك كتعطيني هي 1 زائد سينوس دو x لا ديريفي ديالهم على 1 زائد سينوس x. دونك شنو غتساوي ليا 1
le prime il y a 0, donc sinus de x prime il y a le cosinus de x. Donc cosinus de x elle a 1 plus sinus x. D'abord نحسبوا le dérivé deuxième ديال هذه الفونكسيون. دونك عندي فونكسيون على شكل u على v prime. دونك شنو غتساوي لي هي u prime مضروبه في v moins u مضروبه في v prime على v au carré. دونك هي الكوسينوس بريم. شنو هي الكوسينوس بريم؟ هي موان سينوس دو اكس موان سينوس اكس غنضربها في المقام اللي هو 1 زائد سينوس اكس موان دونك او كنحطها كيف ما هي الكوسينوس دو اكس او المقام غندير له لا ديريفي دونك 1 بلس سينوس دو اكس بريم هي كوسينوس دو اكس دونك غنضربها في كوسينوس اكس على دونك غادي تبقى لي على 1 زائد سينوس اكس لو تو او كاري. دونك شنو غتعطيني هي موان سينوس اكس بلس سينوس او كاري دو اكس باردون موان هنايا موان كوسينوس او كاري دو اكس. الوغ شنو هي كتساوي cosinus au carré de x plus sinus au carré de x est égal à 1. Donc, هذه moins sinus au carré. Là, عملنا بوان غتبقى لنا moins 1. Donc, غتعطيني moins 1 على 1 plus sinus de x au carré. Donc, moins. Donc, pardon. Il y a moins sinus x moins 1 على 1 plus sinus de x. لو تو او كاري. تقدروا تزيدوا يعني تبسطوا كتعطينا هي موان زان حيت موان زان الا دونك سينوس دو اكس بلس 1 غتمشي ليا مع هذا المقام دونك يبقى عندي 1 بلس سينوس دو اكس في التحت. داكوغ الوغ هذه هي الاف سكوند دو اكس تيغال. دونك هذه غنعاود ندير ليها لا ديريفي. دونك الا كانت عندكم مثلا واحد على واحد مثلا داله بحال دابا عندي موان زان على 1 بلس سينوس دو اكس غنقدر نكتبها على شكل موان 1 بلس سينوس اكس لو تو موان زان. دونك غنمشي ناخذ على الشكل او ا بويسونس ان بريم. دونك شنو هي او اس ان على بويسونس بريم؟ هي ان في او بريم مضروبه في او على بويسونس ان موان زان. دونك هنا عندي موان زان غادي ندير موان يعني هذه الطريقه سهله. دونك موان شنو هي ان عندي هي موان زان دونك غنضرب موان مضروبه في موان زان. شنو هي او بريم؟ هي 1 بلس سينوس دو اكس الكل بريم هي كوسينوس دو اكس دونك غنضربها هي كوسينوس دو اكس داكوغ اي ناخذ 1 بلس سينوس اكس على بويسونس عندي موان زان هي ان دونك موان زان دونك موان 2. اذا شنو غتولي عندي موان زان مع تولي 1 دونك غتبقى عندي كوسينوس دو اكس على 1 بلس سينوس اكس au carré. Et voilà, بقيت لا ديريفي على لوردر 3. دونك دابا غادي نجي نعوض. شنو هي اف دو زيرو؟ هي الين ديال شنو هو سينوس زيرو؟ هو زيرو. دونك كتبقى عندي الين دو 1. شنو هو الين دو 1؟ سي زيرو. داكوغ. الوغ اف بريم de 0 شنو هو كوسينوس 0 سي 1 على سينوس 0 قلنا هو 0 دونك على 1 دونك سي 1 اي اف سكوند ديال 0 دونك كنعوض موان 1 على 1 بلس 0 سي موان 1 دونك موان 1. وشنو هو لا ديري اف على la dérivée troisième ديال x ديال 0 pardon هو cosinus de 0 c'est 1 على sinus 0 c'est 0 donc على 1 au carré c'est 1 donc c'est égal à 1. دابا غادي نجي نبقى نعوض. اشنا هي f ديال 0 دونك كتبقى هي f de 0 plus f prime de 0 على x مضروبه في x pardon plus f seconde de 0 x au carré à la 2 plus f puissance 3 à la dérivée 3 de x plus 3 à la 3 factoriel plus petit o de x à la puissance 3. Donc, f de 0 c'est 0
plus f' de 0 c'est 1, ضربها في x, plus f seconde c'est 1, c'est moins 1, donc x au carré على 2 factoriel, plus f à l'ordre 3 ديال 0 هي 1, donc 1 ضربها في x à la puissance 3 ديال 3 factoriel, plus plutôt ديال x à la puissance 3. Donc c'est عندي هنا x moins x au carré à la 2 factoriel plus x à la puissance 3 à la 3 factoriel plus plutôt x à la puissance 3. هذا هو الديفلوبمون limité في 0 à l'ordre 3 ديال ln 1 زائد سينوس x. فوالا هنا فقط انا كنخليها 2 فاكتوريال 3 فاكتوريال. دونك نتوما تقدروا يعني تبسطوا شنو هي 2 فاكتوريال. هي 2 فوا 1 دونك هي 2. 3 factoriel هي 3 مضروبة في 2 مضروبة في 1 donc c'est 6. Et 4 factoriel c'est 4 مضروبة في 3 مضروبة في 2 مضروبة في 1. 12 fois 2 c'est 24.